واحد مخلد بهالدنيا، ما في. بس غلط، بس عادي، كل انسان يتحمل نتيجة هو اللي يسوي. مو كل من جاي يقول انا وانا وانا. يعني هاي كلمة انا وانا مو ما ضابطة. لو مهما خير الناس للناس، الدنيا ما تسوى بعد. والله واحد يرتاح نفسيا، قسما بالله الكريم، إيش يعني يحس الدنيا بعدها. شلون حلو أسمع الأذان، أسمع صوت الجامع قريب. صباح الخير guys، شلونكم؟ أخباركم؟ شوف الصوت من جي، ليش ما أدري. عنده دعوة مستجابة حتى الله يستجاب له، بس الله هو ياخذ له حقه حتى إذا هو غافل عن هذا الشيء، لأن هذا الكبيرة عند رب العالمين. مو هذا الطرف الثاني يدعي عليه ودعوته مستجابة، لا، هو يمكن بيشكله عادي عادي هو ونفسه، بس أهم شي ما يأذي طرف، ما يظلم، ما يسوي له أذية طرف ثاني. خلاص، هو ورب العالمين. المهم إنه ما ظلم أحد، ما أذى أحد. إنسان إذا يأذي نفسه عادي، بس ما دام هو ينام ومرتاح ويحط راسه على المخدة ونام على طول، فخلاص عادي عادي هو ونفسه، بس أهم شي ما يأذي طرف، ما يظلم، ما يسوي له أذية طرف ثاني. guys، ها أقوم ولا أرجع أنام؟ لا، خلي أقوم أتريق. أحس بي أنام، بس ما أريد أنام خلاص. guys، أنا أمي بالعكس، يوم الجو حلو جايبة الشال، وإذا برد استمرضت ما لابسة، بالعكس. بس شنو هذا المكان guys؟ كتارة عذاب، عجبني. أصعد بهاي بعدين أني. حيل حلو، مطاعم أشكال وألوان. بس أنا قالوا لي في مطعم إيطالي. جوعانة جوع، جوعانة جوع. ماما ليه غاد؟ الله. تاركتني وماشية guys. شوف المعاملة. على مطعم إيطالي، بس مبين من الصور طيب أكله إن شاء الله طيب. متى الجوع، متى الجوع guys، متى الجوع. ضحكي ضحكي، ليش تضحكي؟ اللهم اجعلها ضحكة خير. ليش تضحكي يا ماما؟ والله العظيم شي سكتني هسه، انا شلون اسكت؟ انا متلزمني الضحكة guys، بعد لو يجرين ما اسكت. لا يروحي بالضي لما احب البطونة مالتي. شنو؟ weekend تمام، وليه ها طقطقة، وانا رجعت الفندق لبست البيجامة ها guys وتربعت. امي فاتحة ام كلثوم، هاي والله احلى شي، واحد لابس البيجامة متربع وقاعد مريح راسه. يلا خلص اليوم، بس يوم حلو الحمد لله والشكر.